شتي مسكين، شتي مسكين مات. هانتي يا مسكين. هانتوما خوتي وخواتاتي، غير قبيلة وريتكم هاد الخروف هذا كان كيجري، ودابا جيت نعطيهم الحليب ولقيتو خوتي كيموت، وبقى فيا يا خوتي، بقى فيا هاد الخروف ديالي، والله الا بقى فيا. كنضرب تماره والشموشات وتماره الكحله. نشوف بعدا هادو واش مزيانين. لا ما كاينش هذا، شنو ما كاينش، شنو كاين؟ خرجات. خليها. خوتي بقى فيا والله الا خوتي تماره باطل باطيله. يا ربي يا ربي، شو مسكين هذا عاوتاني، شو مسكين هذا، شو مسكين هذا عاوتاني، ولاوي هذا عاوتاني ولد ثلاثة وهي غير خروفه بزاف عليها. وشريت الحليب من ال pharmacien وقلت غادي نعاونها، ساعة واحد كيموت ليا خوتي. يا اش غنقول لكم اخوتي، هانتوما خوتي، هانتوما. واش الحليب ديال ال pharmacien اللي ضروه، بعد عطيتهم سانطران هادو كيجريو، شربتهم هاد الحليب ديال ال pharmacien خرج عليهم، والله الا خرج عليهم. شتي هادي لا وياكي يا خوتي. انتما بغيت نشارك معكم هذاك الخروف اللي مات ليا. هانتوما كتشوفوا الكسيبه، هانتوما كتشوفوا مرة تفرح مرة تقرح. انا فرحت ومنين انا فرحت ومنين شفتهم لاويين. هذا كان مزيان، هذا الصباح هذاك هو كان مزيان كيجري. هذا الحليب هذا هو شوية الحليب ديال هذاك الحليب شنو دار لهم، شنو دار لهم في كرشهم. بغيت نشارك معكم اخوتي هذا الفيديو هذا، وبسلامه عليكم. واللي عجبوتو هاد اختو الدريسيه دير لها ال like، وبسلامه اخوتي، وتهلاو في راسكم وديروا الاشتراك، واحد يقولها لواحد، وشاركوا معايا اخوتي، راه نستاهل كل خير. الشموشات وانا برا حتى نستاهل اخوتي، نستاهل اخوتي كل خير.